السلام عليكم البنات، مرحبا بكم فيديو جديد. ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وتكونوا في افضل حال. اليوم باذن الله حنفصل معكم هذا الجيب تاع التيل. سيرتو البنات اللي يحبوا لي موديل تاع الفرفشه، نقول لكم هذا الموديل راهو ليكم. راح نخيطوا هذا الموديل تاع التيل اللي يجي بزاف رايع اللي حنلبسوه مع لي سواري تاعنا. السواري سيرتو كي تكون سيري، شوفوا البنات يمدلها بهاء ورونق، تجي بزاف رايعه. ثاني البنات اللي عندهم لي سواري ميني يقدروا ثاني يضيفوا هذا الجيب تاع فرفشه. اذا البنات بدون اطاله نروح نشوف مع بعضنا طريقه التفصيل. وقبل ما نشوفوا الطريقه حطوا لي لايك وحطوا لي كومنتير شباب كيما نتوما، هكذا باش تحفزوني باش نزيد لكم موديلات افضل. اذا البنات بدون اطاله نروح نشوف مع بعضنا الطريقه. اذا نبداو على بركه الله في التفصيل. هنا عندي 2 متر من التيل. 2 متر من التيل حيكون العرض تاعها 1.5 متر، يعني كي نشريو القماش هذا تاع التيل راح نلقاو العرض تاعو فيه 3 متر. انا طويته على 2، لهنا عندي 1.5 متر ولهنا عندي 2 متر، يعني 1.5 متر ومنا 2 متر. البنات لهنا القماش تاعي كما قلت لكم على 2، نبدا نسيباري القماش تاعي كما راكم تلاحظوا باش نفصل الجزء العلوي على السفلي. الجزء الاول حنديروه من الامام والجزء الاخر حنديروه بطبيعه الحال من الخلف. لهنا عندنا القطعه الاولى حندي منها 1.5 متر على 1.5 متر، يعني حتبقى لي نصف متر الاخرى اللي راح نديروها حزام. نبدا نقسم 1.5 متر تاعي على 1.5 متر باش نتحصل على هذا المربع. وهذا الجزء البنات اللي فيه نصف متر على 1.5 متر حنديروه من بعد حزام، حنديروه برك بلي فقط ونديروه حزام من الفوق هكذا البنات. نجيو القطعه تاعنا هذه المربعه حنطويها على 4 هكذا البنات، طويناها على 4 تحصلنا على الضلع هذا في 75 والضلع الاخر 75، يعني حتى هي مربعه فيها 75 على 75 سنتيمتر. نبدا البنات نقيس من هذه الزاويه هذه المغلقه، نبداو نقيسوا منها 75 سنتيمتر، يعني حنديروا على طول هذه القطعه يعني فيها 75 ولا 74 قد خرجت لكم نتوما. نبدا نعين، نجيب الطباشير تاعي ونجيب المتر تاعي ونبدا نقيس 75 75 75 وندير قوس من النقطه هذه اللي من هنا حتى للنقطه هذه هكذا البنات. كما لاحظتوني درت بالطباشير، انا عينتها بالطباشير. اني فصلت معكم الكلاش على هذه اللي هنا زربت مع البيش، انا كما صورت لكمش هذا القطع. المهم البنات كما راكم تلاحظوا درت هكذا بالطباشير 75 سنتيمتر 75 سنتيمتر حتى نلحقوا للنقطه الاخرى. نجيب المقص تاعي ونبدا نقص القوس تاعي هكذا البنات بهذا الشكل حتى نوصلوا لهذه النقطه. من بعد بطبيعه الحال كي نفتحوا هذا المربع راح نتحصلوا على دائره هكذا البنات. بعد ما قصيته من بعد نفتح القماش تاعي حنتحصل على دائره. هاي لكم البنات. من بعد البنات لهنا ركزوا معايا مليح. اول حاجه راح نعينوا مركز لهذه الدائره، عيننا مركز لهذه الدائره. من المركز راح نعينوا 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر. انا درت نقطه بالفانتر راكو شفتوها 10 سنتيمتر. من بعد ندير اسقاط ونهبط حتى للاسفل، رايحه نرسم حنعين نقطه 25 سنتيمتر لهنا من الاسفل. درنا 25 سنتيمتر، راني عينتها ايضا بالفانتر هاي تبان، عينا لهنا 25 سنتيمتر. ومن الفوق كما قلت لكم خليت هذيك 10 سنتيمتر. راهي عمليه حسابيه. شوفوا البنات 75 هذا الجزء هذا فيه 75 نحينا منه شحال؟ نحينا منه 10 من المركز هبطنا 10 ومن تحت 25. وش يبقى في النص؟ حتبقى لنا 40 سنتيمتر من النقطه هذه حتى لهنا حتبقى لنا 40 سنتيمتر. 40 سنتيمتر هذه هي القطر الكامل لهذه الدائره، يعني القطر الدائره هو 40 سنتيمتر. 20 سنتيمتر هو نصف قطرها هو 20 سنتيمتر. شوفوا البنات راني رسمت هذه الدائره، درت المركز تاعها عادي بالاسقاط فقط، راهي سهله مهله هكذا البنات. ورسمت الدائره تاعي للقطر تاعها 20 سنتيمتر. لحد الان راهي كل شيء راه مفهوم. لهنا رسمت الدائره تاعي للقطر النصف قطر تاعها 20 سنتيمتر والقطر تاعها راهو 40 سنتيمتر. درك نروحوا للمركز. من المركز حتى لهنا راح نرسم خط من المركز حتى لثم ونروح
هكذا البنات. هذا كامل حندير هكذا خط هكا عمودي، ها خط مستقيم وفيه الدائره. نروحوا نقصوه كامل، نقصوه من هذاك من هذاك المستقيم عفوا للدائره. شوفوا البنات راني فتحتها، راهي سهله مهله، بقات لكم غير 25 سنتيمتر في الجهه الاخرى فقط. هكذا البنات. من بعد حاجه سهله دركا نبداو نشكلوا الجيب تاعنا. نبدا نفتح هذو الجزئين هذو باش يجيو على مستوى واحد، يعني يجيو هكا مستوى افقي واحد هكذا كما راكم تلاحظوا. راني فتحته فقط، راني فتحتهم هكذا يجيو على نفس المستوى، يعني هذول من هنا فتحتهم فقط ما درنا والو. هكذا البنات. من بعد نبدا نشكل الوحيد تاوعي، المثلثات تاوعي اللي يجوا من هنا، واحد من هنا واحد من هنا، ونحاول على قدر المستطاع اني ندير التناظر. شوفوا البنات هكذا فقط نبدا نطوي هكذا الجهه تاعي هكذا ونشكلهم عادي، هكذا نشكلهم كشغل مثلثات هكذا البنات. من بعد نفس المسافه هذه اللي من هنا نديرها من هنا، يعني نحاول اني ندير التناظر هكذا البنات. من بعد اني نعدل القوس هذا اللي في المنتصف هذا اللي تلبس منه. من بعد تشوفوا دوكا نروحوا للجهه الاخرى. شوفوا البنات لهنا فقط انا قاعده نزيد نشرح لكم كيف تطويو الجهه هذه اللي من هنا، ها في زوج تطويهم الجهه هذه اللي راكم قاعدين جهتها يعني. من بعد نفس المسافه من هنا هي من هنا، يعني حاولوا انكم ديروا قدر المستطاع التناظر لهنا، يعني ما فيهاش حسابات. من بعد نجي لهذا الجزء هذا اللي جاي من الامام ثاني نطويه بهذا الشكل. ولهنا هاني بعد ما طويتهم من بعد تحكموهم بلي زيبانجل ولا تحكموهم بالخياطه بالبرا والخيط فقط هكذا باش تسهل لكم العمليه. ونخليوه هكذا بعد باش نروحوا نفصلوا الجزء هذاك الملي. شوفوا البنات انا درت هذا القوس يعني تولهم مليح كي تريقلوهم بعد القوس هذاك تشكل لكم عادي. دوكا البنات نقيس هذا المستقيم هذا كامل. دوك نعد لكم بصبعي هذا كامل نقيسوه شحال فيه. هذا كامل راح يخرج لكم 2 متر. قيسوا هذا كامل حتى بالقوس هذاك باش نروح نفصلوا الجزء هذاك اللي جاي من هي، اللي يجي هكذا يجي بلا تخان يجي حتى هو طويل. هنا نجيبوا القماش تاعنا الثاني اللي خليناه في الاول كامل، لهنا كما قلت لكم هذا الطول تاعو راهو 2 متر. رحنا جبنا القطعه القماش تاعنا اللي فيها 2 متر على متر ونصف هكذا البنات، فيها 2 متر على متر ونصف. راني طويتها على 2، لهنا راني تحصلت على متر، يعني متر على متر ونصف، راني طويتها على 2 هكذا البنات. ان شاء الله باك يكون الشرح تاعي مفهوم. نجي لهنا المركز تاع الدائره هذه، نجي المركز تاع الدائره وحط القماش تاعي. الدائره تاعنا فيها 20 على 20 حتى لهنا ندير 20 على 20 20 20 20 ونقص القوس تاعي كيما نقصوا الكلوش هكذا البنات. شوفوا البنات قص 20 20 20 حتى تحصلت على هذا القوس. من بعد نقصه عادي، لهنا فقط اني هز الكاميرا ونقص هكذا البنات. هاني قصيته. من بعد نعاود نردو هكذا باش ندير قياسات اخرى. تبعوا معايا باك تفهموا. اذا نجيب القماش تاعي عند القماش هكذا باش نشوف كيف تخرج لي الحسابات نتاعي، لانني رديت الطرف هذاك. من بعد جيت من هذه الزاويه، من هذه الزاويه حتى الزاويه ديك قص لقيت 105 سنتيمتر. نجي للزاويه هذه حتى هي الزاويه هذه. شوفوا هذا اللي قسمته، نتوما تقدروا تقسموه من بعد ولا هكذا عادي. نجيو من الزاويه هذه ونقيسوا 105 سنتيمتر، يعني 105 سنتيمتر. ندير نقطه. من بعد نضيف لها شحال؟ نضيف لها 25 سنتيمتر. شوفوا البنات اني جيت من الزاويه وقصت 105 على حسب الطول هذا اللي من هنا. من بعد نجي من النقطه هذيك حتى نلحق ال 25 هذيك اللي ضفناها حتى لثم، يعني متر و5 زائد 25، ونعاود نهبط حتى نوصل للزاويه هذه. دوك نجيب مسطره ونعين 25 سنتيمتر تاعي باش تفهموا. وهكذا نزيد نحط لكم الباترون لهنا كالصوره باش تفهموا مليح. هاكو تشوفوا البنات جيت من الزاويه هذيك حتى النقطه هذه 105 وزدت لها 25 اخرى. من بعد نجي من هنايا على اقصى هذا الجانب هكذا
ونقص، يعني البنات ما تروحوش ديريكتومون ثما، روحوا جيو من اقصى تاع القماش وقسموا هكذا البنات حتى توصلوا للزاويه الاخرى. من بعد كي تفتحوا القماش حتحصلوا على هذا القوس، هذا تحصلوا على كشغل تخان من الوراء. كي تلبسوا لاجيب هذا يجيب لا تخان، يعني تقدروا ديروا حتى اطول من هكذا، بصح مادام القماش تاعنا فيه الطول تاعو 1.5 متر يجي هذا هو القيس تاعو، يعني هذا هو الحد تاعو. وهذه هي النهايه البنات تاع التفصيل تاعنا. كما راكم تلاحظوا نبدا نحكم بالخياطه هذو الجوانب اللصقه، الجزء الامامي مع الخلفي. الاولين هذو كما قلت لكم البنات حنحكمهم بالابره والخيط ولا بليزيبانجل، ومن بعد نعاودولهم بالماشينه بالخياطه، ونزيدو نديروا الحزام تاعو. الحزام تاعو بقات لكم نصف متر، هذاك يكفي باش ديروه كحزام، ديروا بلي بلي فقط وديروا كحزام. في الاخير كامل كي تخيطوا راح نزيدو نقصوا هذا الجزء بعد ما نكملوا الخياطه تاعنا كامل. بعد ما خيطنا الجزء الامامي مع الجزء الخلفي وقصينا هذاك الجزء الامامي كما قلت لكم، كما درت لكم فيه السهم، دركا نجيو نركبوا لا غفلات تاعنا. لا غفلات هذه البنات فيها 3 سنتيمتر العرض تاعها، يعني راهي صغيره، كاينه تاع 2 سنتيمتر وكاينه هذه تاع 3. انا درت تاع 3 سنتيمتر، ديت منها 10 متر. نبدا نحطها على الوجه تاعي تاع التيل تاعي، ونخلي فقط نصف سنتيمتر فقط البنات، ما تخليوش اكثر من نصف سنتيمتر لانه مش قماش راح يبان لكم في الغفلات. الغرزه البنات ديروها في 3، يعني ارخفوا الغرزه هكذا باش ما تكمشلناش الغفلات تاعنا. ونبدا نخيط على الطول تاع الجيب تاعي كامل هكذا بهذا الشكل. كما قلت لكم شوفوا البنات خلينا فقط نصف سنتيمتر، وارخفوا الغرزه. من بعد لهنا بعد ما درتو على الجيب تاعنا كامل نجيو باش نطويو لا غفلات تاعنا. لهنا كما قلت لكم البنات في الجزء الامامي شوفوا كطويتها، نطويوها هكذا ونفوتوا عليها هكذا بالخياطه، يعني عادي هكذا البنات. لهنا بالنسبه للجزء الامامي كما قلت لكم راني قصيتها، شوفوا نتحصلوا على زاويه قائمه لهنا في الكوان هكذا البنات. شوفوا الزاويه القائمه هذه لا غفلات البنات نخيطوها كما نخيطوا البي تاعنا، نخيطها عادي وندور لا غفلات نكمل الجزء الاخر. من بعد البنات كي يجي نطويوها هكذا حنتحصلوا على هذاك الزائد اللي جاي من الخلف، هذاك راح نقصوه هكذا بالمقص. هذا المثلث هذا راح نقصوه بالمقص عادي هكذا البنات، نقصوه بالمقص ونفوتوا عليه بالخياطه عادي. دوك تفهموا عليا البنات. شوفوا البنات لهنا كما قلت لكم لهنا راني كما خيطت هكذا، كما قلت لكم كما البي يجي هذاك المثلث الزايد، كي تخيطوا عادي من هنايا هكذا عادي يخرج لكم هذاك المثلث، راح تقصوه عادي بالمقص، راهو جد مفهوم وسهله كامل هكذا البنات. ونكملوا نعاودوا نخيطوا بعد ما دخلناه لداخل، دخلنا لا غفلات لداخل، نبدا نثبتها هكذا بالخياطه عادي. وكما قلت لكم الغرزه ديما ديروها في 3 ولا ديروها في 4 هكذا باش ترخفوا وما تجيش لا غفلات تاعنا ما تجيش مكمشه هكذا البنات. ونكملوا عادي الخياطه كي نوصلوا هذاك الكوان ندوروا عادي ونكملوا. هنا بعد ما كملنا وخيطنا لا غفلات تاعنا من بعد نحددوها مليح بالحديد هكذا باش تجينا يعني خدمه مليحه ومتقونه. هذه هي البنات النتيجه، انا حطيتها لكم عشوائيا فقط في الارض. شوفوا البنات كي تجي من لورا تجي بلا تخان، تجي روعه، حتى في لبستها تجي هايله. لهنا بالنسبه لنصف متر اللي بقى لنا من الجزء الامامي هذاك درت له فقط لي بلي ودرته كحزام، ودرت له هذو لي كروشي تاع لي سوفاتمون كما راكم تلاحظوا. ثاني كي نديروا الكشكشه درت له لهنا بالخياطه هكذا باش يجيني باهي، يجيكم الحزام باهي من الخلف لهنا. شوفوا البنات بعد ما لبستها المانكان شوفوا تجي روعه، سيرتو اذا لبستيها مع تكون صواري هكذا تكون يعني سيري ماهيش كلوش، تجي باينه فيها روعه. شوفوا البنات والتيل ثاني جا في نفس اللون تاع الصواري تاعنا اللي هي في البلونوي. شوفوا البنات الفكره بزاف رايعه، والتيل راهو يدير غير 40 في المتر، شري 2 متر راح تجيك فكره اروع واروع مما يكون. الى هنا لحقنا نهايه الفيديو، نتمنى ان هذا الفيديو نال اعجابكم نال رضاكم. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.